السلام عليكم البنات والولاد اللي كيشاهدوا القناة ديالي، كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. بغيت نجرب معكم هاد غسول الفم، الاسم ديالو Gingident. هاد Gingident هو sans alcool، ما فيش l'alcool، ومصايبينه من مواد طبيعية، دايرين فيه الزعتر ودايرين فيه يعني اشياء يعني نباتيه، يعني ما اعشاب، يعني ما كاينش شي حاجة ماشي طبيعية. فيه الماء، فيه الغليسيرين، فيه الزعتر، يعني مزيان بزاف. و ما كنخلطوهش بالماء، كناخدو غليقه بحال هكا وكنعمروها وكنشلو نمضمضو بها الفم ديالنا، كنخليها شوية شي 5 دقائق ولا 10 دقائق حنا كنمضمضو بها الفم ديالنا. وكما قلت لكم هذا راه علاج soin، يعني راه علاج، وكي الريحة كتبقى ديالو في الفم يعني 24 ساعة كما كاتبين هنايا. ولكن يعني ماشي مرة واحدة، نقدروا نديرو من 2 مرات حتى 3، كناخدو غليقه عامرة وكنشللو بها الفم ديالنا، وان شاء الله تلقاو عليه نتيجة زوينة. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، اشتركوا مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائدة على الجميع ان شاء الله.